في الحياة كاين جوج الانواع ديال الناس، اللي ما كيتسوقوش واللي ما كيرتاحوش لما عرفوش، وكتبان في بزاف د الحوايج، منهم les vues ديال les messages. وكاينه انت عزيزه عليا، ولكن هضرتي واحد الحاجة قلقاتني بزاف. شنو هي هاد الحاجه؟ حيدتي في واتساب اصاحبتي، رجعيها. علاش؟ راه جاوبتك، باينة قريت ال message. ايه، ولكن انا ما عرفتش معاش. انا ما نرجعهاش حيت انا مبغيتش نعرف الناس معاش قراو ال message ديالي. ولكن علاش؟ حيت ما كيهمنيش. ولكن انا كيهمني. فاش كيهمك؟ كنقدر نعرف بلاصتي عندك. الا شفتي ال message دغيا يعني مسوقه ليا، ما شفتيش دغيا ما مسوقاش ليا. الا خليتي فيه بغيتي تعصبيني. Non, pas forcément، نقدر نكون مشغوله، عندي ما يدار صاحبتي. هذيك غا هضره، كنا كنشدو تليفوناتنا 24 ساعه. انا تليفون راه كندخلو معايا حتى للطواليت، يعني الا ما بغيتش نجاوب غير حيت ما بغيتش نجاوب. ايوا ماشي كلشي ما عنده ما يدار بحالك. هذيك غا هضره. دابا انا كنت en ligne وما جاوبت، حيت ما كتطلعش لي en ligne ديالك. واش محيده en ligne حتى هي؟ ما طلعليش story ديالك، ما كاينش.